فوته فدوى لعينك فوته. السلام عليكم. ها خالو. شلونك حبيبتي؟ والله الحمد لله، شلونك؟ والله زينة، مشتاق لك، ما كنتي. انا الاشوق الله خالو، انت شلونك؟ وين؟ بالبيت انتي مسافرة؟ صديقك يمك؟ ثبت التليفون مريم، ثبت التليفون، ثبت التليفون. خالو كان يمي رور الخفاجي. لا، ايش؟ لا. ليش؟ خالو هو سمك ما ياكل سمك. لا ابو لحد الصياد ايش ياكل؟ قنادر؟ اذا سمك ما ياكل سمك. ويا حياة خالو كله يصيدني، ان كنا انا وقرور وكلها احنا نتبع الصيد. وين انجمعتوا؟ وين انجمعتوا لك؟ نا اجى هولندا. إيه، ليش لا، بيتك؟ اجى بيتك؟ اي شكرا ثامر، اي جا بيتي خالو، جا من امريكا. زين، تعشيتي؟ غديتي؟ ريقتي؟ اكيد خالو، شلون؟ اي عافية عليك. ثبت التليفون. اسمع، عليكم السلام ابو رسل حبيبي. عليكم السلام. يعني ما تنايشتوا؟ لا خالو. بس هو عنده، ترى عنده خوش عيره، مش قالوا لا؟ خالو بيسوي ينتظر الصياد وانا هم تنتظر الصياد. لك هسه انت مو قلت حكاية السمك ما ياكل سمك، انا وياك، بس الصياد اذا قلت سمك ما ياكل سمك، لحد الصياد ايش ياكل؟ قنادر واقف على الجروف؟ الصياد ياكل كل السمك، كل السمك له. فدوى عينك. سؤال من خال رفعت راس البنت، اخته رفعت راسي. يجي. اي. ايش قد صار لك ماكو شيء؟ خالة قبل اسبوعين ويا حبيبي. من هذا حبيبك؟ الايطالي لو بدلتي؟ اي هو. كم واحد؟ 4 دفن. دفن؟ اي خالة، ورم الكرسي. شنو قتله؟ قتله؟ ضربه؟ موته دفن، اي موته الدعابل. يعني قتل؟ اي. زين مريم، جديات هذا السؤال، ليش تحب هيك الطبطبة عليه؟ ليش؟ خالة وهذا يسوي اسمه تهيج اكيد. يعني من هيك تسطر بيه يعني تتهيج. اي خالو. خالو ليش ما متابعني؟ متابعك يا عيني، ليش ما متابعك؟ خالو خلي يتابعوني. هاي متابعك وراح يتابعوك. انا متابعك، والله متابعك انا. فدوى قلبك خالو، شكو ماكو. يعني هسه الضرب يهيج، صح؟ يهيج طبعا. الضرب راح. يهيج. يعني الضرب يهيج. طبعا. اي حيل حيل حيل. ما ليش خالو؟ ما انت مو قلت الضرب يهيج؟ اي حيل حيل، اي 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 اي. ايش لابسه؟ آه. ايش لابسه انت؟ خالو مال بيت. ما انت مو حلوة هيك عليك ملابس، انت ذنيك ملابسك الحلوة ليش ما تلبسين لك؟ خالو عندي ورم صاير. وين؟ بالمبعر؟ خالو اي بالمكساس وبطني مناش وردك. جمعنا باي المكساس. اي خالو المكساس، اي والله خالو، اي والله خالو. شباب ترى هاي لغة اللي حكت بيها، ترى لغة مال ميدليه. اي. بالمكساس وبعد علميهم، علميهم بدون العدد، علميهم. المكساس والمضرب كله نتناحر ريست بخساس مضرب. بدون قلبك. اي خالو. بدون قلبك. خالو الكجي منيات مهران. الكجي مخورد. اي مورز. إيه، مخورد فدوى لعينك، عندنا كجي ترى كلها كجي موجودة هسه حاليا. عارف خالو، كل من كجي موجودين. مريومه حبيبتي، تقومي بدلي بشرفك. خالو والله مريضه. بس التيشيرت. خالو قبل نحضر ال live والله خالو. لا لا، التيشيرت شنو هذا لابسه مال النوم وما اعرف شنو هاي مال جهال. لا. انت شفنا. الحلوة، انت الحلوة المرتبة، شنو هاي الملابس مالك؟ خالو والله تعبان. قومي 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 لك، قومي لك، قومي، انت شابه ومعدله وحلوه، شنو هذا الملابس هاي؟ يلا قومي. شكرا شكرا، ونزدي. يلا حبيبتي. احنا خالد باللعب. يلعب شنو؟ ما اعرف. دا يقولوا لك لعبه بي، يعني لعبه بالالوان، لعبه بالموديل، ايش بيك؟ آه. اريد يعني. هيك انزع وطلع. اي فدوه، اي فدوه، فدوه، اي طلع طلع، لا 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 طلع، اي ها قد حلو باعش، قد حلو هذا. ابقى على نومتك هاي، ابقى على نومتك. اي حبيبتي، اي هيك العالم، اي فرها فرها، اي لا بس لا تغثها، لا تغثها، تغث الورم. اي. Okay، اي لا تغثها، على راحتك. المهم، ايش سويتي غدا اليوم؟ سويتي ايش؟ ركبتي؟ خالة، خالة العفو، تريقنا انا وهو اسمه، سوينا جبن وزيتون. اي عفوا. وما واسمه ومربى يعني. زين. اي، بعدين انا سويت مخلمه واكلت، نمت. حلو. شوي من النوم، تعبان، قاعد الصبح وياه خالو. روح خلاني انام، صار لي يومي بس سهر دق ورقص. ليش؟ تراضعتوا بالديوس؟ لا خالو. زين، انت كثرتي اليوم بالزيتون، صح؟ اه اي، زيتون خالي. اي حلو الزيتون، تدري ليش؟ جديات هاي، عوف الشقه. مريم، انت بنيه وحبابه وحلوه وجسمك حلو. قلبي خالو، اي. اي، كثري بالزيتون على مود لا يحصل عندك. الزيتون به زيوت، تعرفين انت زيوت. يترطب المبعر، يترطب، يعني ما يصير مكرمش لانه اي خالو، يعني قصدك المكساس؟ اي، المكساس، يصير البوله ما تطلع، يصفع. خالو انا يطلع هيك. هيك ليش؟ خالو غير اقعد يلا بول سوي شي طشر مالتي. زين، وين تطلع البوله من المكساس؟ وين تطلع؟ صفحاوي إيهيج لو إيهيج؟ اي، شو تطشر. بخاخ يدوش يصير. اي. شنو النغمه؟ النغمه. خلاص ما شنو ادري. النغمه؟ يجي النغمه. اي. اروح للنغمه، تقدرين تسجلي لي هاي النغمه؟ اي، اسجلها وبعدين لزيادة. اي، الصوت بس، بس مو تصورين المظهر، المظهر بس الوش اريدها. اي طبعا، بس مو هسه. اي، ايش وقت ما يصير عندك مجال. ماشي، اكيد. ترى رورو شاف جسمي تخبل، غير البعر. منو؟ رورو شاف جسمي. اي، صلحته ها؟ انا صلخت قدامه عادي. بالعند. اي، شاف الكوكو مالتي، مكساس عزه. حلو، ايش قد بقى يم رورو؟ يومين خالو، خطيه، وراح يقدم. شو يقدم؟ على اللجوء راح. ليش هو مو بامريكا؟ شو يسوي باللجوء هناك؟ ما يريد امريكا لو حيدر، ما يريد امريكا. شوف بالله النهار بابا، قال النهار، يعني هلا يتجوز المال شنو؟ يريد يحافظ على الجنسيه مالته الامريكيه بس ياخذها من بهولندا غير. اي، هو سقط العراقيه. الشرطه العراقيه. أي. بنات يم امهم، خطيه خالو، نفسيتي تعبانه. زين، وبس انتو رورو لو لميت البنات يمك؟ لا، بس انا رورو. ليش ما جبتين؟ خطيه، كان قعدت سوا، خطيه. خالو ما اجني، مثلا تعرف ان انا نواره ماكو ونزدي ما اجي، قلنا تعالي ما اجتي. ادري نواره، ليش تحكي علي يا خالو؟ شو ما ادريك انت؟ شلون ما ادري بيها خالو؟ أو حلال الله تحكي. بس ليش تحكي علي؟ لا يمها لا قربها لا جي، ليش تحكي علي يا خالو؟